والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، كنا في احاديث عمدة الاحكام، بلغنا إلى حديث عبد الله بن عباس رضي الله تبارك وتعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يوم فتح مكة: لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية، وإذا استنفرتم فانفروا. النبي عليه الصلاة والسلام يوم فتح مكة يقول: لا هجرة بعد الفتح، يعني الهجرة المشروعة الشرعية التي لأصحابها فضل ومكانة ومنزلة. وأما الهجرة وهي بمعنى الانتقال من بلد الكفر إلى بلد الإسلام فهي لا زالت موجودة. فما دام أن بلاد الكفر موجودة وبلاد المسلمين موجودة، فمن أسلم من المشركين يجب عليه أن يهاجر ليترك بلاد الكفار ويسكن مع إخوانه المسلمين. فلا هجرة بعد الفتح، المقصود بها الهجرة التي لها فضل خاص وأهلها عرفوا بالمهاجرين أثنى الله تبارك وتعالى عليهم. هذه انتهت بفتح مكة، انتهت بفتح مكة. أما الهجرة كما قلنا العامة التي هي ترك المعاصي وهجرها أو ترك أماكن الفسق والفجور وتركها، هذه موجودة إلى يومنا هذا. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام قد قرر هذا، أن الهجرة لا تنقطع حتى تطلع الشمس من مغربها. فبالتالي إذن كون النبي صلى الله عليه وسلم يخبرنا أن الهجرة لا تنقطع حتى تنقطع التوبة، ولا تنقطع التوبة حتى تطلع الشمس من مغربها، دل ذلك على أن الهجرة التي انقطعت هي الهجرة الخاصة التي عرف أهلها وأصحابها بالمهاجرين. وأما الهجرة العامة كما قلنا لا زالت موجودة. يجب على المسلم ألا يبقى بين ظهران الكفار ويعيش بينهم، لأنه لا بد أن يتأثر بهم. والآن للأسف الشديد نشاهد هجرة عكسية من المسلمين إلى بلاد الكفار، بدل أن يهاجروا من بلاد الكفار إلى بلاد المسلمين أصبحوا يهاجرون من بلاد المسلمين إلى بلاد الكفار. ومما يؤسف له كذلك أن هناك بلاد المسلمين لا يستطيع الإنسان أن يقيم شعائر الدين فيها، فإذا ذهب إلى بعض بلاد الكفار تمكن من ذلك. هذا بلاء ومصيبة في هذا الزمن. فمن كان لا يستطيع في بلده أن يقيم عن شعائر الله واضطر اضطرارا، ليس هناك بلد من بلاد المسلمين تفتح أبوابها له، واضطر إلى أن يخرج إلى بلاد الكفر، هذا مضطر. فمتى زالت الضرورة وجب عليه أن يخرج من عندهم. لكن أن يذهب الإنسان بمحض إرادته بغير اضطرار إلى بلاد الكفار ويعيش هناك، هذا لا يجوز شرعا، لا يجوز شرعا. ومن هنا نعرف كذلك خروج المسلمين للدراسة في بلاد الكفار أيضا لا يجوز شرعا، إلا بشروط: أن يكون هذا الإنسان الذي سيخرج يكون عنده علم يحميه من الشبهات، وعنده تقوى تحميه من الشهوات، ويكون العلم الذي يطلبه لا يوجد في بلاد المسلمين. الآن للأسف الشديد يخرجون إلى بلاد الكفر هناك من أجل أن يحصل على شهادة في اللغة العربية أو في دراسات الإسلامية. والله هذه من الغرائب أن يذهب الإنسان يأخذ ماجستير أو دكتوراه في دراسات الإسلامية من فرنسا أو من بريطانيا أو نحو ذلك. هذا من غرائب حقيقة، أو لغة عربية. لا يوجد في بلاد المسلمين هذه العلوم، توجد. إذا لا يجوز الخروج إلى هذه الأماكن، لا يجوز. هذا إذا كان يريد أن يخرج العلم ممنوع إلا بالشروط التي ذكرناها. فكيف من يخرجون للسياحة والنزهة فقط، ليس لشيء يحتاجون إليه؟ فمثل هذا حرام ولا يجوز. ونحن نشاهد تأثر الناس أو بعض الناس الذين خرجوا وهم كثير، تأثرهم بالمدنية الزائفة في بلاد الكفار. فلا يغررك تقلب الذين كفروا في البلاد، لكن هؤلاء اغتروا بهم وقلدوهم، وانسلخت
بعض النسوة من الحجاب، واجتهدنا في تقليد الكافرات، وكذلك بعض الرجال للأسف الشديد أيضا وقعوا في بعض المحرمات تشبها بالكفار. وهذا مصداق ما قاله النبي عليه الصلاة والسلام: فتتبعون سنن من كان قبلكم حذو القزة بالقزة حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. إذا لا هجرة بعد الفتح، يعني فتح مكة، ولكن جهاد ونية. باب الجهاد مفتوح، والإنسان يجب أن يكون في نيته في جهاد يخلص لله تبارك وتعالى، فيجتهد أن تكون نيته صالحة مخلصة لله تبارك وتعالى. فالجهاد لا زال موجودا، ولكن جهاد ونية، يعني على الإنسان أن يجاهد نفسه ويجاهد أعداءه. فيجب على الإنسان أن يجاهد نفسه ويجاهد أعداءه. فالجهاد بابه مفتوح، ويجب على لم يغلق. الهجرة الخاصة قد انتهت، لكن جهاد ونية، يعني من كان صادق في إسلامه فليجاهد في سبيل الله عز وجل، ويكون في ذلك مخلص لله سبحانه. وإذا استنفرتم، يعني إذا طلب منكم الخروج للجهاد في سبيل الله يجب عليكم أن تنفروا. وإذا استنفرتم فانفروا، يعني ابقوا في بلادكم، وإذا استنفرتم فانفروا. وقال يوم فتح مكة: إن هذا البلد حرمه الله يوم خلق السماوات والأرض، فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة، وإنه لم يحل القتال فيه لأحد قبلي، ولم يحل لي إلا ساعة من نهار وهي ساعتي هذه، فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة، لا يعضد شوكه. إلى هنا الحديث السابق، حديث أبي شريح خويلد بن عمرو الخزاعي العدوي، ذكرنا فيه هذا. إلى هذا الموضع موجود في الحديث السابق: ولا ينفر صيده. هذا كنا تكلمنا عن هذا سابقا، أنه لا يجوز أن يقتل الصيد في الحرم سواء كان من محرم أو غير محرم، ولا يجوز تنفيره أيضا، يعني لا يجوز أن أزعج وأخيف هذا الصيد، وإنما أتركه. لماذا؟ من دخله كان آمنا. فإذا كان الصيد يأمن على نفسه في ذلك في تلك البلاد وهي مكة الحرم، فبالتالي يجب أن يؤمن كذلك البشر. ولا يلتقط لقطته إلا من عرفها، يعني هذا حكم زائد أيضا في هذا الحديث، وهو أن لقطة الحرم كذلك لا يجوز أخذها بنية تملكها. يعني لا يجوز الإنسان وجد شيئا في الحرم أن يأخذه وهو ناوي أن يملكه، لا، يجب أن يأخذه من أجل أن يعرفه. يعني هنا إن أخذه وجب أن يعرفه. طب هل يجب عليه أن يأخذه؟ لا يجب على الإنسان أن يأخذه، إلا إذا كان انتشر بين الناس التساؤل في هذا وأخذه وعدم أداء الحق فيه، ففي هذا الحالة يجب على الإنسان الذي يعرف من نفسه الأمانة أن يأخذه. والآن الحمد لله يوجد مكان في الحرم عند مسجد مكة يوجد فيه أمانات، من وجد شيئا يذهب بها إلى هذا الموضع ويدفعها إليهم وبرئت ذمته. لماذا؟ لأن لقطة الحرم يجب أن تعرف إلى الأبد، يعني ما يجوز أن يمتلكها الإنسان. لكن لو وجد الإنسان لقطة في مكان آخر فإنه يعرفها سنة فقط إن وجد صاحبها، وإلا امتلكها. لكن لقطة الحرم يعرفها إلى الأبد، ما يمتلكها. قال: ولا يقتل خلاه، يعني معنى ذلك أنه لا يقص ولا يقطع العشب الذي ينبت فيه، لا يقطع ولا يقص العشب الذي ينبت فيه. فقال العباس
وهو عم النبي عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله إلا الإذخر فإنه لقينهم وبيوتهم. يعني إذن استدرك العباس رضي الله عنه على النبي صلى الله عليه وسلم بأن الإذخر ينبت والناس يحتاجون إليه في أعمال الحدادة لقينهم عن الحدادين، يحتاج إليه كذلك في بيوتهم يسدون به فيها الفتحات الموجودة في منازلهم، ولذلك احتياجهم إليه شديد. فهنا قال إلا الإذخر فإنه لقينهم وبيوتهم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم إلا الإذخر، فقال يعني النبي صلى الله عليه وسلم إذا استثنى الإذخر. ففي البداية عمم، ثم لما طلبه العباس ذلك وسأله هذا قال إلا الإذخر، فأصبح الإذخر مما يسمح ويؤذن للناس استعماله، وأما ما عدا ذلك فإنه لا يجوز أن يقطع، لأن من دخله كان آمنا، فالحرم يؤمن الحيوان والنبات، فالإنسان من باب أولى كما ذكرنا. نأخذ أسئلة على هذا الحديث. ما المراد بالهجرة في هذا الحديث؟ ما المراد بالهجرة في هذا الحديث؟ وما المراد بالفتح؟ الجواب نقول الهجرة المراد بها الهجرة الخاصة التي فضل أصحابها وعرفوا بالمهاجرين. المراد بالهجرة هي الهجرة الخاصة التي فضل أصحابها وعرفوا بالمهاجرين. وأما الفتح فالمراد به فتح مكة. السؤال الذي يليه: من أراد القتال في مكة، من أراد القتال في مكة محتجا بفعل النبي عليه الصلاة والسلام، فماذا نقول له؟ الجواب أننا نقول له: إن هذا البلد حرمه الله يوم خلق السماوات والأرض، فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة، وإنه لم يحل القتال فيه لأحد قبل النبي عليه الصلاة والسلام، ولم يحل للنبي صلى الله عليه وسلم إلا ساعة من النهار، فهو حرام بحرمة الله إلى يوم القيامة. السؤال الذي يليه: مكة حرمها الله تعالى، فما هو تحريمها؟ مكة حرمها الله تعالى، فما هو تحريمها؟ تحريمها أنه لا يعبد شوكها، ولا ينفر صيدها، ولا تلتقط لقطتها، ولا يختلى خلاها إلا الإذخر. هذا معنى تحريمها. ولا يجوز القتال فيها، إذا لا يعبد شوكها، ولا ينفر صيدها، ولا تلتقط لقطتها، ولا يختلى خلاها إلا الإذخر، ولا يقاتل فيها. طيب، ما معنى قول النبي عليه الصلاة والسلام يعبد ويختلى وقيلهم؟ الجواب نقول معنى يعبد يعني يقطع، ومعنى يختلى أيضا كذلك معناه القطع، وقيلهم يعني الحداد. القيل هو الحداد. ننتقل للحديث الذي يليه. عن عائشة رضي الله تبارك وتعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
5 من الدواب كلهن فاسق يقتلن في الحرم. 5 من الدواب كلهن فاسق يقتلن في الحرم. سبحان الله، هناك دواب يعني زاد شرها وبلاؤها فلا يؤمنها حتى الحرم، فيقتلن في الحل والحرم. ولاحظوا وصفوا بالفسق، يعني أنهن دواب كثيرة الأذى، لأن الفسق معناه الخروج عن الطاعة، ولذلك أمر الشرع بقتلها، قال يقتلن في الحرم. طيب ما هي هذه الحيوانات أو ما هي هذه الدواب؟ قال الغراب والحدأة والعقرب والفأرة والكلب العقور. ولمسلم أنه قال يقتل 5 فواسق في الحل والحرم. إذن هذه الحيوانات تقتل سواء كان في الحل أو في الحرم، وما شابهها كذلك يقاس عليها، فيجوز للمحرم أن يقتل هذه الحيوانات. والحيوانات التي أمر بقتلها هذا دليل على أنه لا يجوز أكلها. كل حيوان أمر بقتله فإنه حرام لا يجوز أكله، لأنه لو كان يجوز أكله لأمرنا بذبحه ذبحا شرعيا، ولكن كونه يؤمر بقتله يدل على أن دمه أن لحمه حرام ولا يجوز أكله. من هذه الحيوانات الغراب معروف، الغراب هذا لا يجوز أكله، وكذلك كل ما كان مثله في الإفساد فإنه لا يجوز أكله. فالغراب يفسد للناس زروعهم وثمارهم يأكلها، ويأكل كذلك أيضا صغار الطيور، فيأكل لهم الفراخ الدجاج والحمام وغير ذلك، فهو مؤذن، ولذلك يقتل في الحل وفي الحرم. ويأكل الجيف، فبالتالي كما قلنا هو مفسد. والثاني الحدأة كذلك تخطف للناس ثيابهم وحليهم وطعامهم، تخطفه خطفا، فبالتالي فيها إفساد كذلك. والعقرب كما تعلمون العقرب مؤذي للناس، يلدغهم وهو من ذوات السموم، وإذا كان العقرب يقتل فالثعابين من باب أولى. والفأرة كذلك فاسقة، لأن الفأرة تخرج تفسد على الناس طعامهم وشرابهم وثيابهم، ولهذا تقتل الفأرة هذه. والكلب العقور ليس كل كلب، وإنما الذي يعتدي على الناس. الكلب الذي يعتدي على الناس هذا يجوز قتله، الكلب العقور. فهذه الحيوانات وما كان مثلها أو أشد منها أذى يقتل. يعني إذا كان كلب العقور الذي يعتدي على الناس يقتل، فهو الأسد والنمر والذئب من باب أولى. فكل ما كان في معنى هذه الحيوانات الخمس أو أشد منها فإنه داخل فيها، ويجوز قتله في الحل وفي الحرم. يجوز قتله في الحل وفي الحرم لأذاه. يعني إذن الحرم ولو كان إنسان محرم ولو كان الحيوان داخل الحرم يجوز أن يقتل لفساده. ولاحظوا هذا إذا كان في الحيوانات الفاسق من الحيوان يقتل لدفع شره، فكيف بالنسبة للفاسق من الآدمي، الفسق الآدميين؟ فسبحان الله، كما يوجد هناك حيوانات هادئة ونافعة يوجد كذلك حيوانات فاسقة مضرة، وكما يوجد من البشر كذلك أناس نافعين أخيار، يوجد أناس والعياذ بالله فسق أشرار. فلاحظوا الفرق بين هؤلاء وهؤلاء.
طب نأخذ سؤال على هذا. هناك حيوانات أمر الشرع بقتلها في الحل والحرم. هناك حيوانات أمر الشرع بقتلها في الحل والحرم، واذكر الدليل. الجواب هو هذا الحديث. السؤال الذي يليه: ماذا نستفيد في باب الأطعمة من هذا الحديث؟ ماذا نستفيد في باب الأطعمة من هذا الحديث؟ نستفيد منه أن نعلم أن هذه الحيوانات محرمة الأكل، أن هذه الحيوانات محرمة الأكل، لأن الشارع أمر بقتلها، وما أمر بقتله فهذا دليل على تحريم أكله. ما أمر بقتله هذا دليل على تحريم أكله. ننتقل للحديث الذي يليه. عن أنس بن مالك رضي الله تبارك وتعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دخل مكة عام الفتح وعلى رأسه المغفر، فلما نزعه جاءه رجل فقال: ابن خطل متعلق بأستار الكعبة، فقال: اقتلوه. هذا الحديث النبي عليه الصلاة والسلام دخل مكة عام الفتح وعلى رأسه المغفر، إذن هذا دليل على أن النبي عليه الصلاة والسلام لم يدخل مكة محرما، لأن تغطية الرأس للمحرم لا تجوز، والمغفر هو عبارة عن أداة يلبسها المقاتل على رأسه لتقي من ضربات السيوف والرماح وغيرها، فبالتالي كونه يلبس المغفر على رأسه هذا دليل على أنه ليس محرم. ثم كذلك هذا دليل على أن التوكل ليس هو ترك الأسباب، فالنبي عليه الصلاة والسلام هو سيد المتوكلين، ومع ذلك لبس مغفر على رأسه، مما يدل على أن التوكل هو اعتماد القلب على الله، اعتماد القلب على الله تبارك وتعالى مع فعل الأسباب الصحيحة. فالنبي عليه الصلاة والسلام سيد المتوكلين، ومع ذلك يرجع الأسباب، وأن الذي يترك فعل الأسباب هذا في توكله قصور. فهؤلاء الصوفية الذين يدخلون البراري والقفار بغير طعام ولا شراب بدعوى أنهم من المتوكلين، لا شك أنهم في ضلال مبين، ليسوا هم أهدى من نبينا عليه الصلاة والسلام ولا أعظم توكلا منه، وكان يفعل الأسباب ويعتمد على رب عز وجل. فهنا لبس المغفر مع أن الله جل وعلا قد قال له: والله يعصمك من الناس، لكن هو عليه الصلاة والسلام يتخذ الأسباب ويعلم أن الله جعل لكل شيء سابقا. فلما نزعه يعني أنه استقر الأمر له وفتحت مكة بفضل الله عز وجل، عند ذلك جاءه رجل فقال له: ابن خطل متعلق بأستار الكعبة. من هذا ابن خطل؟ هذا من الذين أسلموا ثم ارتد بعد ذلك، قتل مسلما وارتد عن الإسلام وذهب إلى الكفار وجعل يهجي المسلمين ويؤذيهم، فأمر النبي عليه الصلاة والسلام بقتله ولو وجد متعلق بأستار الكعبة. انظروا، إذن هنا النبي عليه الصلاة والسلام مع أنه قال لأهل مكة بعد أن فتح مكة: اذهبوا فأنتم الطلقاء، ولم يعاملهم بشدة، لكنه مع ذلك هناك أناس أفراد أمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتلهم حتى ولو وجدوا متعلقين بالكعبة لشدة أذاهم للإسلام والمسلمين، لشدة أذيتهم للمسلمين. فهنا هذا دليل أن هناك أناس يجوز أن تقام عليهم الحدود. فهذا الآن أناس والعياذ بالله في الحرم فعلوا أسباب تستدعي قتلهم، ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام قتلهم هناك. فلما جاء إليه وقيل له: ابن خطل متعلق بأستار الكعبة. الآن هو محتمل بأستار الكعبة، وكانوا في الجاهلية إذا تعلق أحد بأستار الكعبة فإنه لا يقتل،
لكن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بقتله. ولماذا يأمر بقتله؟ شدة كما قلنا أذى الإسلام والمسلمين، وأنه أراد بالتعلق أن يستعيذ بالكعبة ليعاذ، لكنه لم يعذ وإنما قتل. لماذا؟ لشدة شره. فالمكان لا يعظم أحد، والزمان لا يعظم أحد، وإنما يعظم الإنسان عمله الصالح ويوقعه في البلاء عمله السيء. وهذا الحديث يدل على أن مكة فتحت عنوة، لأنه لو كان صلحا لما قتله النبي عليه الصلاة والسلام، لكنها فتحت عنوة. ويدل كذلك هذا الحديث على أن الجهاد في سبيل الله أعظم من المناسك، لأن النبي عليه الصلاة والسلام هنا لحظة نعم. عليكم السلام ورحمة الله. عليكم السلام عليكم. حياك الله عليكم. طيب إن شاء الله بس كذا لا تخلوا الآن ربع ساعة كذا وتنتهي من المحاضرة عندي وأجيكم إن شاء الله. نقول إذن هذا الحديث يدل كذلك على عظم الجهاد في سبيل الله، وأنه أعظم من النسك، مصلحة أعظم هنا. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم لم يحرم، وإنما دخل على رأس المغفر، لأن الجهاد في سبيل الله وفتح مكة الآن وتهيئتها للمؤمنين لتستقبل أهل الإيمان الذين يحجون ويعتمرون، هذا أولى من المجيء محرم في مثل هذا الوقت. وكما ذكرنا كذلك يدل على جواز إقامة الحدود في الحرم ولو كان قتلا، ما دام أنه فعل ذلك في الحرم. نأخذ سؤال على هذا. زعم الصوفية أنهم أهل التوكل، فيتركون فعل الأسباب حتى هلك كثير منهم في الصحراء، لأنهم يدخلون متوكلين من غير طعام ولا شراب. كيف تردين عليهم مع الدليل؟ أعيد السؤال. زعم الصوفية أنهم أهل التوكل، فيتركون فعل الأسباب حتى هلك كثير منهم في الصحراء، لأنهم يدخلونها متوكلين من غير طعام ولا شراب. كيف تردين عليهم مع الدليل؟ الجواب نقول نرد عليهم بفعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وهو سيد المتوكلين، حيث دخل مكة وهو متخذ للأسباب، متوكل على الله عز وجل، عندما لبس المغفر على رأسه ليحميه من الضربات. السؤال الثاني: ما معنى المغفر؟ الجواب نقول هو لباس يلبس على الرأس ويصنع من الحديد ليحمي الرأس من الضربات. هو لباس يلبس على الرأس ويصنع من الحديد ليحمي الرأس من الضربات. انتقل للحديث الذي يليه. عن عبد الله بن عمر رضي الله تبارك وتعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دخل مكة من كداء من الثنية العليا التي بالبطحاء، وخرج من الثنية السفلى. هذا الآن ابن عمر رضي الله تبارك وتعالى عنه يذكر لنا أن النبي عليه الصلاة والسلام عندما دخل مكة في الحج وهو حاجا دخلها من كداء من الثنية العليا التي بالبطحاء،
وخرج من الثنية السفلى. طيب هل الآن الدخول إلى مكة من السنة أن نتعمد الدخول من حيث دخل النبي عليه الصلاة والسلام والخروج من حيث خرج، أو أننا ندخل من أي مكان تيسر لنا؟ يعني الآن نحن أهل جدة ندخل عن طريق 60 كما تعلمون، هل نتكلف ونذهب من نفس المكان الذي دخل النبي صلى الله عليه وسلم منه؟ الجواب لا. هذا إخبار بما كان فعله النبي عليه الصلاة والسلام اتفاقا، يعني النبي عليه الصلاة والسلام طريقه جاء من هذا الموضع فدخل منه، ولما أراد أن يخرج كان أسهل له أن يخرج من هذا الموضع فخرج منه. ولذلك الصحيح هذا أن الحاج يدخل مكة من الموضع الذي يتيسر له، ويخرج من مكة من الموضع الذي يتيسر له، وأن الدخول والخروج إلى مكة من هذه المواضع ليس أمر تعبدي، وإنما حصل اتفاقا. هذا الصحيح في هذه المسألة. نأخذ سؤال على هذا: هل الدخول إلى مكة للحاج يسن له فيه تقصد الدخول من الموضع الذي دخل فيه النبي عليه الصلاة والسلام، من الموضع الذي دخل منه النبي صلى الله عليه وسلم أم لا؟ وكذلك نقول في الخروج. الجواب نقول الصواب أن الحاج يدخل مكة من الموضع الذي يتيسر له، ويخرج من مكة من الموضع الذي يتيسر له، وليس دخول النبي صلى الله عليه وآله وسلم من هذا الموضع ولا الخروج أمر تعبدي، ليس أمرا تعبديا. ننتقل للحديث الذي يليه. عن عبد الله بن عمر رضي الله تبارك وتعالى عنهما قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم البيت وأسامة بن زيد وبلال وعثمان بن طلحة، فأغلقوا عليهم الباب، فلما فتحوا الباب كنت أول من ولج، فلقيت بلالا فسألته: هل صلى فيه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ قال: نعم، بين العمودين اليمانيين. إذن هنا مما فعله النبي عليه الصلاة والسلام عندما دخل أنه في حجة الوداع أنه في فتح مكة، عندما فتح مكة عليه الصلاة والسلام دخل البيت، طبعا طهر البيت من الأوثان الموجودة فيه، ودخل مكة معظما لها، ودخل داخلها وصلى فيها ركعتين، فهذا يدلنا على أن الصلاة داخل الكعبة جائز، يعني أنه يجوز للإنسان أن يستقبل بعض الكعبة، لأن الكعبة هي القبلة، لكن هل يلزمني أن أستقبلها كلها أو يجوز أن أستقبل بعضها؟ فهناك صلاة النبي عليه الصلاة والسلام داخل الكعبة دليل على أنه يجوز للمسلم أن يصلي داخلها وأن يستقبل بعضها. نأخذ سؤال على هذا: ما حكم الصلاة داخل الكعبة؟ ومن أراد فعل ذلك من عوام المسلمين فماذا يفعل؟ ما حكم الصلاة داخل الكعبة؟ ومن أراد فعل ذلك من عوام المسلمين فماذا يفعل؟ الجواب نقول: الصلاة داخل الكعبة ليس واجبا، الصلاة داخل الكعبة ليس واجبا ولا مستحبا، وإنما إن تيسر للإنسان ذلك فإنه يدخل ويصلي فيها. وأما بالنسبة لعوام المسلمين إذا أرادوا الصلاة داخل الكعبة فإنهم يدخلون في الحجر، يدخلون الحجر ويصلون فيه، لأن الحجر من الكعبة، لكن لا يتكلف المزاحمة والإيذاء للمسلمين، إن تيسر لهم ذلك وإلا تركوا. انتهى الجواب. يعني الآن الحجر الذي يسمونه حجر إسماعيل هو ليس حجر إسماعيل كما يزعم الناس، هو حجر. العرب عند قريش لما هدمت الكعبة
لما انهدمت الكعبة بسبب السيول أو أنها تضررت بسبب السيول أرادوا هدمها وإعادة بنائها، فلما أرادوا بنائها بمال طيب حلال، فالمال الحي الطيب الحلال كان قليل، ما استطاعوا أن يبنوا الكعبة إلا بالشكل الموجود الآن، وإلا هي كانت في الجهة التي فيها الحجر نصف دائرة، لكن هم لا يملكون النفقة فبنوها بهذا الشكل الموجود الآن، وحجروا هذا الموضع ليعلم الناس أن هذا من الكعبة. ثم لما كان في زمن النبي عليه الصلاة والسلام وفتح مكة كان يرغب أن يعيدها، لكن خشي أن يفتح على الناس شر، يعني الناس تعودوا وألفوا الكعبة بهذا الشكل وما حضروا هذا الأمر الذي كان، فخشي أن يعني يزول تعظيم الكعبة من قلوب الناس. فلما كان في زمن عبد الله بن الزبير رضي الله عنه وعن أبيه هدم الكعبة وبناها كما رغب النبي عليه الصلاة والسلام. ثم لما جاء الحجاج بن يوسف هدمها وأعادها كما كانت. ولا شك أن فعل ابن الزبير صواب من جهة أن المفسدة التي كانت موجودة قد زالت. خشي النبي صلى الله عليه وسلم لكون الناس حديث عهد بجاهلية أن يزول تعظيم الكعبة من قلوبهم أو يحصل عندهم ردة فعل بأن النبي صلى الله عليه وسلم ما عظم الكعبة، ولذلك تركها النبي عليه الصلاة والسلام لأن المصلحة تقتضي الترك. وفي زمن ابن الزبير زالت هذه المفسدة فكانت المصلحة إعادتها كما كانت، ولكن لظلم الحجاج وجهله في هذه المسألة أعادها كما كانت. انتقل بعد ذلك لحديث عمر رضي الله تبارك وتعالى عنه أنه جاء إلى الحجر الأسود وقبله وقال: إني لأعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقبلك ما قبلتك. فهنا دليل على أن تقبيل الحجر الأسود من السنة، أن تقبيل الحجر الأسود من السنة، وأن الحجر الأسود هو مثل بقية الأحجار لا يضر ولا ينفع بذاته لا يضر ولا ينفع، ولكن الله عز وجل جعل فيه نفعا لمن قبله، فمن قبل الحجر فإنه يشهد يوم القيامة له، يوم القيامة الحجر الأسود يشهد لمن قبله يوم القيامة، وبالتالي إذن هذا نفعه ولكنه لا يضر أحدا. وبالتالي إذن أراد عمر رضي الله تبارك وتعالى عنه أن يبين أن هذا الحجر الأسود مع مكانته ومنزلته من بيت الله عز وجل، إلا أنه لا يضر ولا ينفع، فكيف بقية الأحجار؟ وأن النفع والضر بيد الله، وأن الله يجعل النفع فيما شاء من مخلوقاته ويجعل الضر فيما شاء من مخلوقاته، وأن العبادة مسألة اتباع لا ابتداع. ولهذا يقول: ولولا أني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. فلما رأى النبي عليه الصلاة والسلام يفعل ذلك فعل. هذا هو الاقتداء، كمال الاقتداء بالنبي عليه الصلاة والسلام. ليست القضية قضية فعل لاعتقاداتي أنا، إنما أفعل ما ثبت عن نبينا عليه الصلاة والسلام. هو الآن يرى أن الحجر لا يضر ولا ينفع، وفي اعتقاد أنه لا يستحق أن يقبل، ولكن رأى النبي صلى الله عليه وسلم يقبله إذن سيقبله. كأن عمر رضي الله تبارك وتعالى عنه أراد بهذا أن يعلم الناس هذه القضية ليزول ما في قلوبهم من تعظيم الأحجار والأشجار وغيرها، لأن هذا كان حالهم في الجاهلية. فهذا الحديث دليل على استحباب تقبيل الحجر الأسود للطائف. السؤال هنا على هذا الحديث: ما حكم تقبيل الحجر الأسود وما الدليل؟ ما حكم تقبيل الحجر الأسود وما الدليل؟ الجواب نقول: يستحب ذلك للطائف، يستحب للطائف تقبيل الحجر الأسود إذا لم يؤذي غيره، إذا لم يؤذي غيره، يعني إذا كان فيه أذى فالأولى ترك هذا، يعني أفعل محرم من أجل مستحب هذا غير صحيح. والدليل حديث عمر هذا الذي معنا تذكرونه.
ثم ننتقل للحديث الذي يليه عن عبد الله بن عباس رضي الله تبارك وتعالى عنهما أنه قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه مكة فقال المشركون: إنه يقدم عليكم قوم قد وهنتهم، يعني أضعفتهم، قد وهنتهم حمى يثرب عن المدينة النبوية، فأمرهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن يرملوا الأشواط الثلاثة وأن يمشوا ما بين الركنين، ولم يمنعهم أن يرملوا الأشواط كلها إلا الإبقاء عليه. إذن النبي عليه الصلاة والسلام لما جاء في عمرة القضاء، تعلمون في صلح الحديبية طلبوا من النبي عليه الصلاة والسلام أن يعود ولا يعتمر، وأنه يرجع في السنة المقبلة ليعتمر. فجلس الكفار من مشركي قريش حول الكعبة في جهة منها من أجل أن ينظروا إلى أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام، وكانوا يتحدثوا فيما بينهم أنه سيأتي عليكم قوم وهنتهم حمى يثرب، لأن المدينة كان فيها حمى من دخل تصيبه فلا يستطيع ولا يطيق أي إنسان أن يسكن في المدينة. ولكن النبي عليه الصلاة والسلام دعا الله عز وجل فأخرج هذه الحمى من يثرب وذهبت إلى الجحفة، يعني الله سبحانه وتعالى أذهب هذا الوباء والبلاء إلى الجحفة. ولذلك الجحفة الآن قرية خربة، الناس انصرفوا عنها وأصبحوا يحرمون من رابغ، لأن رابغ محاذية للجحفة. فإذا زعم هؤلاء هذا، والنبي عليه الصلاة والسلام أخبره الوحي بهذا الأمر، فأمر أصحابه أن يرملوا، والرمل معناه الإسراع في المشي مع تقارب الخطى، الإسراع في المشي مع تقارب الخطى، وهذا يدل على النشاط والقوة. طيب لماذا يفعلون ذلك؟ يفعلونه من باب إغاظة الكفار، وهذا يدل على أن إغاظة الكفار أمر مشروع في الدين. لهذا الله عز وجل مدح أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام بهذا، فقال: يغيظ بهم الكفار. فلما جاءوا رملوا الثلاث الأشواط الأولى، وكانوا يمشون ما بين الركنين، لأنهم بين الركنين كانوا يختفون عن أنظار المشركين فيمشون، ولم يمنع النبي عليه الصلاة والسلام أن يمنعهم أن يرملوا في الأشواط كلها، إلا أنه خشي أن يتعبوا ولا يستطيعوا ذلك ويشق عليهم. فبالتالي إذن هذا الأمر كان لإغاثة الكفار. طيب بعد فتح مكة انتهى الكفار وليس هناك كافر حول الكعبة، والرمل لا زال موجودا، فلماذا؟ نقول لأن النبي عليه الصلاة والسلام فعل ذلك في حجة الوداع. إذن سبب الرمل كان بسبب الكفار، وزال السبب، ولكن بقيت المشروعية، وبقيت المشروعية في الشوط كاملا، في الثلاث أشواط كاملة، يعني من الحجر الأسود إلى الحجر الأسود، بخلاف في صلح الحديبية في عمرة القضاء كان من الحجر الأسود إلى الركن اليماني، ثم بعد ذلك يمشون ما بين الركن اليماني والحجر الأسود يمشون. لكن اختلف الأمر في حجة الوداع. طيب السؤال على هذا الحديث: ما معنى الرمل؟ واضبطيها بالشكل. ما معنى الرمل؟ واضبطيها بالشكل. الرمل قلنا هو الإسراع في المشي مع تقارب الخطى، الإسراع في المشي مع تقارب الخطى. وضبطها بالشكل أن نضع عليها الفتحة، الشدة والفتحة على الراء وفتحة على الميم، الرمل. السؤال الثاني: ما حكم الرمل في الطواف، وفي أي طواف يكون، وفي أي الأشواط؟ ما حكم الرمل في الطواف، وفي أي طواف يكون، وفي أي الأشواط؟ الجواب: نقول الرمل سنة من سنن الطواف، الرمل سنة من سنن الطواف، ويكون في طواف القدوم، وهو أول طواف يأتي به الحاج أو المعتمر، ويكون في طواف القدوم وهو أول طواف يأتي به الحاج أو المعتمر. ويكون الرمل في الأشواط الثلاثة من الحجر إلى الحجر، ويكون الرمل في الأشواط الثلاثة من الحجر الأسود إلى الحجر الأسود. إذا الرمل لا يشرع في كل طواف،
إنما يشرع في طواف القدوم، وهو أول طواف يأتي به الحاج أو المعتمر، يكون في الثلاث الأشواط الأولى من الحجر الأسود إلى الحجر الأسود. السؤال الذي يليه: لماذا يشرع الرمل مع أن سببه غير موجود الآن؟ لماذا يشرع الرمل مع أن سببه غير موجود الآن؟ الجواب نقول: مشروعية الرمل كان لسبب إغاظة الكفار، واستمرت هذه المشروعية مع زوال السبب، ومما يدل على ذلك أن النبي عليه الصلاة والسلام رمل في حجة الوداع ولا يوجد في مكة مشرك. أن النبي صلى الله عليه وسلم رمل في حجة الوداع ولا يوجد في مكة مشرك. سنقف عند هذا الحد، أخذنا حديث كثير، نكتفي بهذا، فإذا كان عندكم سؤال تفضلوا.